هو ثواب الفاتحة. لولو لولو لولو. اللهم لا تحرمنا أجره واغفر لنا وله، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. عظم الله أجركم ورحم الله ميتكم وأحسن عزاكم. أجرك الله يا شيخ منور. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. بكير يا زلمة. هي شو دخلك فيها؟ كيف شو دخلني فيها؟ الله يرحمه ويحسن إليه. الله يجعل مأواه عساتك يا أبو عصاتك، ها شايف؟ معناته مش بحاجة لها. رحم الله ميتكم وأحسن الله يبارك فيك. طول العمر أجرك جميعا الله إن شاء يا الله. السلام عليكم. أستاذ حافظ. أهلين شيخ، الله يبارك فيك. والجنة إن شاء الله. الله عليك يا أبو ماهر. تعيش، بارك الله فيك يا غسان. ويطول عمرك. الله يبارك فيك. الله يرحمه. تعيش أبو محمد. أبو العبيد الله معك. لا حول ولا قوة إلا بالله. أهلا وسهلا. الله يحفظكم ويبارك فيكم. سماء حكيناش مع قاصد تصير كفي إن شاء الله ثاني ناصي. إن شاء الله إن شاء الله. ما كان حكيت. امبارح قلت هذا من عم خالي حياكم الله. شرفت يا ابو، شرفت ان شاء الله. عن مين بتحكي؟ عن ابو عزيز. قال لي بدك تحكي لي تاخذني على الشيخ منور، قلت له ليش؟ هو متجوز واحد من بركين عمره 22 سنة. سمت حالها في روحت هسه في هذه شقه شتاء نزاع بدهم 15000. بقول لي انا بتعاملوا معي كسوبر ماركت، شو مصاري. بقول لي بيتعاملوا مش معي كزلمه ولا جوز ولا شيء، عبارة عن شو مصاري فيش.